f continue strictement croissante, donc l'image de moins 1 alpha égale moins l'infini alpha, c'est-à-dire f de x, elle est négative. Donc un moins. Entre alpha et moins 1 demi, on va dire à moins 1 demi, entre alpha et moins 1 demi, f de x est positif. positif. Entre moins 1 demi et 0, même chose, positif. On a des nombres de كاملين اللي كاينين هنا des nombres positifs. معاد نتبع Monsieur, معنا؟ ها؟ monsieur, في rédaction على حساب l'intervalle alpha moins un demi نجاوب عادي في الآخرين ندير في الآخرين l'application f de x positif. في هذا الانترفال هذا آه. غادي تعمل f continue strictement croissante sur alpha moins 1 demi. Donc f de l'intervalle alpha moins 1 demi égale l'intervalle 0 ln de 4 moins 1. Donc, quel que soit x appartenant à l'intervalle alpha moins 1 demi, f de x appartient à cet intervalle. C'est-à-dire f de x est positif. نكتب هاد لي ديتاي كاملين. Même chose fait l'intervalle. F continue strictement décroissante sur moins 1 demi 0. Donc f de moins 1 demi 0 égale 0 ln de 4 moins 1, intervalle. Donc, كيف ما كان x هنايا f de x غادي يكون بوزيتيف. داكور؟ كتكتب هاد لي ديتاي كاملين عاد كترسم هاد الطابلو هذا. هاد لو طابلو هذا غير ان ريزومي. monsieur مورا l'image اش كنقولو؟ ها؟ مورا ما ندير على l'image ديال l'intervalle اش كنقولو؟ واخا ندير لكم واحد الانترفال. اختار واحد الانترفال من هادو باش نعملو. مثلا alpha moins un demi. ها؟ Alpha moins un demi. Alpha moins 1 demi. Voilà. Sur alpha moins 1 demi, f est continu. ضروري لا continuité لأن إلا ما كانتش continu ما تقدرش تدور على لي زيماج ديال لي زانترفال. f continu strictement croissante, donc f de alpha moins 1 demi égale f de alpha f de moins 1 demi. f de alpha est 0, ln de 4 moins 1. Donc, quel que soit x appartenant à l'intervalle là, virgule, f de x فين غادي يكون؟ في 0 1 2 4 moins 1. 0 ln de 4 moins 1. وهاد لي نومبر اللي كاينين في 0 ln de 4 moins 1 كيفاش عاملين بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ Positif. Donc, f de x supérieur ou égal à 0. هاكا كتعمل كل انترفال بوحدو. صافي؟ وبالنسبة للانترفال اللي كنحددو السي ديالو ماشي غيديرو فيهم لانفيني ها؟ ضروري ما نبداو الانترفال اللي فيها لانفيني ضروري ما نبداو لا كونتينيتي ولا نيشان. دائما لا كونتينيتي دائما لان عندكم واحد لو تيوريم في الكور si f est continu alors l'image d'un intervalle est un autre intervalle لان الا كانت لا فونكسيون ماشي كونتينيو تقدر تكون ليماج ديال الانترفال ماشي انترفال. باغ اكزومبل غادي نرسم لكم الكورب هنايا. معاد وي مسير بخير؟ صح كلشي بخير؟ طبعا مسير الحمد لله. كتسمعني دابا؟ كنسمعك الحمد لله. علاش لا كونتينيتي ضروريه؟ انا غادي نرسم واحد لا فونكسيون. وي وي معاد
هاد لا فونكسيون اللي رسمت هنايا شنو هي ليماج ديال الانترفال دا ماشي buongiorno. صحيح. Bon, on parlait de l'image d'un intervalle par une fonction continue. Ah déjà, je n'ai l'image de l'intervalle. هذا. فين وقفت؟ L'image de l'intervalle infini. Bien sûr, la fonction de l'hna راه طالعه فين غاديه limite en plus l'infini غادي تجي plus l'infini طالعه الفوق. شنو هي l'image de l'intervalle كناخذ لي زيليمون أنا كنقول un fermé, deux ouverts, union deux ou union trois ouverts, trois fermés plus l'infini. صافي كتاخذ ليليمون من هنايا ليماج ديالو كتجي هنا ان اوتر اليمون ليماج ديالو كتجي هنا اتسيتيرا اتسيتيرا ليماج هنايا ليماج ديال هذا كتجي في شي بلاصه هنايا حد دياش حد دو هاد دو ما داخلش دونك لو بروميير انترفال ليماج ديالو هو الانترفال ان Un fermé, deux ouverts. union دابا غندير لوطر انترفال من دو ا بارتير دو دو ليماج دو دو هي 3 ليماج ديال هاد لو نومبر غادي تجي هنايا ليماج ديال هذا الفوق دونك union 3 بلس لانفيني plus l'infini. هادشي اللي خرج لي هنا هذا سي ان انترفال ولا ماشي انترفال Intervalle. لا والو هذا ماشي انترفال سي ني با ان انترفال Là, حيت فيه دوز انترفال d'accord. نقدر نكتبو سو فورم دون سول écriture par exemple sous forme de l'intervalle هما لي زانترفال اللي كاينين عندكم الانترفال ا بي فيرمي عندكم الانترفال ا اوفير بي اوفير عندكم الانترفال ا اوفير بي فيرمي وعندكم الانترفال ا فيرمي بي اوفير بيان سور ا و بي يقدروا يكونوا بليس لانفيني ملي كيكونوا اوفير هادو هما لي زانترفال اللي كاينين شي حاجه اخرى من غير هادشي هذا ماشي انترفال داكور ما فهمتيش خديجه ياك لا فهمت مسيو فهمت. صافي داكور دونك باش تكون ليماج ديال ان انترفال هي ان اوتر انترفال il suffit que f soit continu داكشي دائما كنهضروا على لا كونتينيتي دابا اللي عاد جات دابا عاد كنا كنهضروا على لو سيني ا بارتير دو تابلو دو فارياسيون كيفاش كنشوفوا لي سين ديال لا فونكسيون كتعملوا لي زيماج ديال لي زانترفال ليماج ديال هاد الانترفال هو هذا وهنا كاينين غير لي نومبر نيجاتيف دونك سي ان موان بين الفا حتى لزيرو هادشي هذا كامل فيه دي نومبر بوزيتيف ومن زيرو للفوق كاينين غير دي نومبر نيجاتيف ولكن ما كتكتبوش هادشي هذا بهاد الدارجه اللي كنهضر بها دابا كتكتبوا داكشي اون لونغاج ماتيماتيك دابا مفهوم هادشي اللي قلتو Oui, enfin, راه كتبت انا واحد ليكزومبل باغ اكزومبل في الانترفال الفا موان 1 سور 2 اف كونتينيو ضروري على هاد كونتينيو هادي علاش كونتينيو لانها ديريفابل راه حسبتو لا ديريفي strictement croissant donc f ديال l'intervalle égale etc etc c'est-à-dire quel que soit x appartenant à l'intervalle f de x appartient à l'image وفي هاد الانترفال هذا كاين غير دي نومبر بوزيتيف من زيرو للفوق دونك f de x بوزيتيف صافي oui, enfin, الحاجه الاخرى اللي يقدروا يعطيو لكم هو لو سين دو اون فونكسيون هاد لا فونكسيون راه رسمت لها لا كورب ديالها راه رسمناها البارح هي هادي اللي رسمناها البارح هادي لا كورب دو لا فونكسيون اف شنو هي لا فونكسيون اف هي هذيك اللي هضرنا عليها البارح اف دو اكس ايكال هاي مكتوبه هنايا x sur x plus 1 moins 2 ln de x plus 1 مزيان دابا ندير لكم une lecture graphique à partir de la courbe de f شنو هو le domaine de définition ديال هاد لا فونكسيون
Bien, on a l'expression de la fonction. Je le domaine. Moins 1 ouverte plus l'infini. Moins 1 ouvert plus l'infini. كيفاش كنشوف لو نفهم هادشي هذا؟ دعاء دومين Oui, enfin. لا فونكسيون كتبدا من موان 1. كيفاش كنشوف لو دومين دو ديفينيسيون؟ انا غنزيد لكم واحد لا دغوات هنايا. كنرسم اون دغوات فيرتيكال. شنو ليكواسيون ديال هاد لا دغوات هادي؟ X. X égale à x égale شي نومبر. فهاد لو كا بارتيكولي x égale x égale 1. مزيان. هاد لا دغوات هادي كوب لا كورب ولا نو كوب با لا كورب؟ Oui. كوب لا كورب. دونك هاد 1 appartient au domaine de définition. غادي نبدل هاد لو نومبر. هاد لو نومبر appartient au domaine Oui. parce que cette droite coupe la courbe, etc. etc. هادي coupe la courbe, etc. etc. غادي نمشي نوقف في l'extrémité هنايا هي la droite x égale à moins 1. coupe la courbe ولا ne coupe pas la courbe. entre parenthèses هادي سامتوت verticale غادي كتقرب عمرها ما كتوصل. Non. donc la fonction n'est pas définie au moins 1, etc. هنا définie. Non. La fonction n'est pas définie, c'est bon. Donc la fonction est définie à partir de Moins 1 ouvert plus 1. moins 1 ouvert plus l'infini. Donc à de la droite, je vais la supprimer. Étape suivante, les limites. Attendez les limites de f à partir de la courbe de f. Limite en moins 1 plus. Limite en moins 1 à droite égale À l'infini. moins l'infini. غادي نقرب x من moins 1. هاد أداة x وهاد y اللي عندي هنا هي f دو x. كيبان لكم هاد الشيما هذا؟ Oui, كيبان. غادي نزيد نقرب نزيد نقرب لموازا. شنو عاطيني هنايا؟ Moins l'infini. موان لانفيني نون ديفيني، يعني ما كاينش هذاك لو بوان، سي موان لانفيني. علاش موان؟ لان لو بوان كيجي هنا. رميسة هادشي مفهوم؟ رميسة فونكسيون كرواسونت حتى لواحد لو بوان هو موان ان دومي. هاد لو بوان راه موان ان دومي، ومن بعد ديكرواسونت. لا ليميت اون بليس لانفيني شحال كتجي دابخي لا كورب؟ Plus l'infini. بليس ولا موان؟ شوف هاد لو نومبر هذا Moins l'infini. موان. صافي مزيان. غادي كتقرب، غادي كتقرب لياش موان لانفيني. واخا غادي اون فيتاس تري فو، هذيك لا فيتاس ديال لا فونكسيون ديال لا ديريف. غادي كتقرب. دابا وصلت لموان 5 في موان في 20 كتجي موان 5 فيرغول. نقدر نزيد مزال قدامي لابوط. واخا حسب هاد لا كورب branche parabolique de direction au x ou au y. Au x. De direction au x, ça veut dire limite en plus l'infini de f de x sur x égale à 0. 0. Comme limite de f de x sur x en l'infini égale 0, ça veut dire branche parabolique de direction au x. Deuxième. D'abord, la monotonie. La monotonie de f.
60 moins l'infini moins 1 sur 2. هذا لو نومبر هنايا هذا الاكستريموم هذا لابارتي هذه هنايا موان 1 سور 2 moins 1 sur 2. دونك 60 حتى موان 1 سور 2 بيان سور كنهضروا على اكس ومن بعد décroissante من moins 1 sur 2 حتى plus l'infini. واخا غادي نعاودو من هنايا كرواسون حتى لهاد لو بوين اللي هو موان 1 سور 2 راه كيبان لكم هنايا plus l'infini. ومن بعد ديكرواسونت صافي مزيان. شنو هما هاد لي نومبر هادو؟ لي نومبر فاش ou la courbe de f coupe l'axe des abscisses. La solution de l'équation f de x égale Les solutions de l'équation f de x égale 0 هما هادو. شنو سمينا هاد النومبر الاولاني؟ شنو سمينا هاد النومبر؟ عاودو شوفوا ليكزيرسيس. هذا نسميه الفا. الفا الفا الاخر بيتا. الاخر هنا بيتا وهذاك بيتا هو زيرو كيجي اكزاكتومون زيرو لان عطاكم حسبوا اف دو زيرو خرجت هي زيرو دونك وحده معروفه وحده ماشي معروفه. مزيان. فهاد الانترفال اللي كندوز عليه هنايا اف دو اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ positif. بوزيتيف. علاش بوزيتيف؟ بوزيتيف. ملي كتكون لا كورب من هنا من هاد لو بوين حتى لزيرو لا كورب كاينه فوق لاكس دي زابسيس دونك اف دو اكس بوزيتيف. في الانترفال 0 بلس لانفيني لا كورب فين كاينه؟ لا كورب كاينه تحت لاكس دي زابسيس دونك اف دو اكس اللي هو هذا ها هو اف دو اكس هذا اكس وهذا ايكغيك او لا اف دو اكس. لا كورب كاينه تحت لاكس دي زابسيس دونك اف دو اكس نيجاتيف. مزيان. غادي نعاود نرجع لواحد الانترفال اللي مازال ما هضرتش عليه هو من موازن حتى الالفا. موازن حتى الالفا شنو هو لو سين ديال اف دو اكس؟ رميساء موازن حتى الالفا يعني في هاد لابارتي هادي لا كورب فين كاينه لا كورب في هاد الانترفال لا كورب فين كتجي تحت لاكس دي زابسيس ولا فوق لاكس دي زابسيس في هاد الانترفال هذا؟ هذا لاكس دي زابسيس هادي لا كورب. شكون اللي فوق الاخر؟ لاكس دي زابسيس فوق لا كورب او لاكس دي زابسيس تحت لا كورب؟ لا كورب تحت لاكس دي زابسيس. هذا graphiquement algébriquement ça veut dire que f de x elle est comment? négatif. مزيان صافي سي تو. شي كاستيون الا كاينه؟ مكايناش؟ صافي جو باس لا دوزيام بارتي دو بروبليم. دابا غنكملو هذيك لا دوزيام بارتي وديك الساعه اللي عنده شي كاستيون ابار واخا تكون في لي كومبلكس ولا في لي سويت ولا فاش ما كان ديك الساعه نهضرو على داكشي. المهم هاد لا ميثود ديال لوفي ديال السينيس يعني من لاكو ملي نجيو نجاوبو قبل ما نبينو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف نبينو لا بوزيسيون ديال لاكو بارابور ا لاكس دي زيكس صافي. صافي بارابور لاكس دي زيكس هو اللي كيحدد واش لا فونكسيون بوزيتيف ولا نيجاتيف. La position de la courbe de f par rapport à l'axe des abscisses. فوق l'axe des abscisses positive. تحت من l'axe des abscisses négative. كاين كتكونوا كونفوندي مع l'axe des abscisses هذوك هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون f de x égale 0. هادو هما لي زيكواسيون ديال f de x égale 0. كاينين دو سوليسيون كاينه وحده هنايا سميناها الفا كتجي à peu près 0,7 moins 0,7 وكاينه وحده اخرى هنايا اكزاكتومون هي 0. صافي مزيان. اوتر كيستيون؟ مسيو وي ماشي عندي مازال ما فهمتش مزيان في فاش كيعطونا ايتيد فونكسيون كونسول كيسيون الاخرين ديال كالكول سيرفاس. كالكول سيرفاس الموعد ما عندكمش لي كالكول ديال لي سيرفاس؟ ما عندناش. لا ما عندكمش لي سيرفاس ولي فوليوم ما كاينينش. راه حيدوهم لكم هناكم منهم حيدوهم لكم في البروغرام ديال الجديد. سي دونك عطونا غير حسبوا الانتيغرال وصافي. اما غادي يعطيكم حسبوا الانتيغرال في وسط لا فونكسيون بلا ما يهضروا لكم على لي سيرفاس
اولا كاينه اوتر بوسيبيليتي غادي يجيبوا لكم بحال هكا اكزرسيس انديبوندون ديال لي زانتيغرال بحال هذا بحال هكا بوسيبل دو بوسيبيليتي. انا في هاد ليكزيرسيس في هاد البرونوستيك عملته هنايا الانتيغرال عملتها هنايا عملتها في هاد لا بارتي ديال لا فونكسيون. كاينه لا ديرنيير كيسيون ديتيرميني اون بريميتيف دو جي صافي معاد داكور مسيو. صافي سي بون. دونك هاد لا بارتي هادي كملناها. دابا غندوزو لا دوزيام بارتي اف دو اكس جي دو اكس ولا فونكسيون جي دو اكس ايكال راه ديجا عطينكم الدومين دو ديفينيسيون. سيبوزون ما عطينيش الدومين ما عطينيش هاد لو دومين دو ديفينيسيون دا شنو هما لي كونديسيون اللي خصني ناخد باش نحدد لو دومين دو ديفينيسيون باش تكون لا فونكسيون ديفيني X appartient l'ensemble des x appartient à R tel que X égale différent de 0 ou X plus 1 supérieur strictement à 0. ça fait c'est bien x différent de 0 et x plus 1 strictement positif. انا غادي نكتبها واخا داكشي ماشي مطلوب. دونك دي دو جي ليكريتور هادو بوسيبيليتي ديال ليكريتور ما كتبغيو بهذيك الطريقه اللي عملت لكم البارح ولا كتكتبوها بحال هكا ولكن كما قلت لكم جينيرالمون راه غادي يعطيكم لو دومين دي دو جي équivalent le nombre les forces de Ln x plus 1 strictement positif et x au carré ou la x بحال بحال x au carré différent de 0 équivalent x strictement supérieur à moins 1 et x différent de 0. كنرسم لا droite غير كامله هادي موال l'infini plus l'infini. Je m'intéresse aux nombres qui sont strictement supérieurs à moins 1, donc moins 1 le fort, sauf le 0. Et le 0, c'est 0, là, le 0. 0, ma catch. Donc, mon intervalle est formé par deux parties. La partie. كتقرا l'intervalle moins 1 0 ما دخلش ما دخلاش اوفير اونيون هاد لا بارتي هادي 0 بلس لانفيني. دونك قبل ما نبدا لا فونكسيون كيبان لي هنا بان شنو هما لي ليميت اللي يقدروا يطلبوا لكم هنا ولا لي ليميت اللي غادي يطلبوا لكم limite في les bornes ديال لو دومين كاين moins 1 à droite كاين 0 à droite et à gauche à gauche هنايا و à droite هنايا وكاين limite en plus l'infini. قبل ما نبدا ليكزارسيس ما كيبان لكم شي فورم هنا معروفه على لي ليميت فهادوك لي ليميت اوزيوال limite lorsque x tend vers 0 ln de x plus 1 sur x. غادي نكتبها في البغيون. انا غادي نخدم دابا ندير لكم الطريقه اللي غادي نخدم بها انا كندوز الوطن وندير لكم الطريقه غادي ندير في البغيون نزلها قدامي كاينه واحد ليميت اوزيوال قريبه لهادشي اللي عندي هنا ماشي هي ولكن قريبه ليها ln de 1 plus x sur x égale à 1. واحد الحاجه بحال دابا مثلا عطاوني ليكزامان ناسيونال جينيرالمون واحد 90% انا كيبان لي غادي يجيبوا لكم ليكزامان في ناسيونال فيه ln. قبل ما تبدا ليكزارسيس نزل هذاك الفورمولير ديالك نكتبو اللي عقلتي عليه كتبو لي ليميت نزلهم هنايا لا ديريفي شحال ديال لي ليميت كاينين شحال ديال لي ليميت كاينين الان 6 كاين 6 وحده معاوده اللي هي هادي كتبوهم ب6 بيهم هنايا يعني صافي لي راه خصكم تكونوا حافظينهم. وفي لا ديريفي شنو غادي نحتاج لا ديريفي ديال ال ان دو اكس وغادي نحتاج لا ديريفي ديالاش ال ان دو اي دو اكس هما اللي غادي نحتاجو. كنزل الادوات ديالي قدامي حتى الا نسيت شي حاجه نزل بعد هذاك الشيء اللي كنعرفو كنكتبوهم. مثلا تفكرت غير 4 غادي نكتبوهم ومن بعد مع ليكزارسيس مع الخدمه غادي يبداو يجيو الاخرين بوحدهم.
لان ديجا واحد الحاجه كما كنقول لكم دائما، واحد الحاجه ميموريزي في الراس راه كاينه تما، خصكم غير تعرفوا تجبدوها. وبيان سور ماشي تبقى تعكس معاها، مبغاوش تخرج ديك الساعه خليها تجيب وحده صافي. دونك نرجع لينونسي. لينونسي جينيرالمون هادشي غادي يعطيكم في لينونسي، غادي يعطيكم لي ليميت نبقاو غاديين اون اوردر. Limite de g de x en 0 plus et en 0 moins, à droite et à gauche, puis interpréter les résultats graphiquement. Limite, lorsque x tend vers 0 plus, vers moins 1 plus, le 0, 0, vers 0 à droite, ou là à gauche, peu importe, ln de x plus 1 sur x carré. دعاء، انت دابا نهار الامتحان كيفاش اشناهي اول حاجه خصني نعملها هنايا؟ اول حاجه نعاود مزيان. كنعوض شنو كيجي هادشي هذا ملي كنعوض؟ ln de 1 كتجي 0 sur 0. C'est une forme indéterminée. هادشي هذا ما كنكتبوش غير في المغيو. ايطاب بدا، شنو هي لا كاستيون اللي خصني نطرح على راسي؟ واش كاين شي ليميت اوزيال؟ ها؟ واش كاين شي ليميت اوزيال؟ مزيان. اولا اشنا هي كاينه لا ليميت اوزيال، كاينه لا ليميت راه وحده اللي كتكون تيل اي la limite usuelle que je dois utiliser. Ça fait, regardez la deuxième question. Bien sûr, on a une forme indéterminée entre quoi? Entre ln et une fonction polynôme. باش كنعرف لا ليميت اللي خصني نستعمل؟ شوفي عندك الالم والبولينوم تاعك. راه كاينين بزاف فيهم الان والبولينوم. كاينه هادي، كاين ليميت لوسك اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال ال دو اكس سور اكس، حتى هادي فيها ان وبولينوم. كاينه ليميت اون 0 بلس اكس ان دو اكس، حتى هي فيها بولينوم. وكاين الليميت اون 1 ln de x sur x moins 1 حتى فيها ln و بولينوم. وكاين الليميت اون 0 ln de x plus 1 sur x. هادي كتجي 1، هادي كتجي 1، هادي كتجي 0 وهادي كتجي 0. هنا سي ان 0 بلس، هنا سي ان 0 موان. هادو هما لي ليميت اللي كيحددو اللي كيزولو لي فورم انديتيرميني. شنو هي الطريقه باش كنمشي نيشان لهاديك اللي خصني؟ كنشوف انا غادي نعاود لكم مره اخرى، راه هاد الطريقه هادي ما يمكنش تغلط بها دائما، سا مارش توجور. كتشوف لو نومبر اللي كاين في وسط ال ان سا طون فيغ كوا، اللي في وسط ال ان هاد لو نومبر هذا اللي في وسط ال ان سا طون فيغ كوا، سا طون فيغ 1. كاينه اون سول ليميت اللي كتحل هاد المشاكل هادو، هي هادي. هاد الان هذا كنهضر على هاد الان. بيان سور كما كنقول لكم دائما هاد لا ليميت هادي وهادي راه بحال بحال. تستعمل هادي تستعمل هادي اولا تستعمل هادي، سي لا ميم شوز. ديك الساعه ملي كنحدد لا ليميت اللي غادي نستعمل كنشوف شكون هي ليكريتور لي بلوس سامبل اللي غادي تعطيني لو ريزولتا ديريكتومون، واش هادي اولا هادي. الاخريه بلا ما تظن هي هذيك، لان سي بلوس سامبل باش تستعمل هادي في هاد لوكا، لان مكتوبه نيشان. ديك حنايا عندنا اكس طونبل 0. اها مثلا اذا ما كانش عندنا 0 تما فين هنا؟
حاجة أخرى بيان سور سا ديبون. بحال دابا واخا انا نعطيكم دي زيكزامبل وانتوما غادي تعطيوني لا ليميت اللي غادي نستعمل. باغ اكزومبل هاد لا ليميت هادي اول حاجه بعدا كنحسب شحال كتجي لا بروميير بارتي، شحال كتجي هادي بوحدها بلس لانفيني بلس لانفيني، وهادي بوحدها موان لانفيني. moins l'infini forme indéterminée entre une fonction rationnelle et la fonction ln. شنو هي لا ليميت اللي ضروري تستعملها؟ ما استعملتيهاش تما غادي تبقى. شنو هي الطريقه باش كنعرف؟ كنشوف كل فاصل أعلى صافي مزيان. اول حاجه بعدا غادي نكتب هذوك لي ليميت ايزيول اللي كيحلوا لي فورم انديتيرميني. لي ليميت ايزيول اللي كيحلوا لي فورم انديتيرميني كاينين 4. انا غادي نكتب 0 بلس x ln de x égale 0 limitant plus l'infini كيفاش كتحفظو؟ كيفاش كنحفظوهم؟ خدمت ما عرفت شحال ديال التمارين باش تحفظوا. عقلوا على واحد الحاجه، انا نعطيكم واحد البتيت استيس باش تحفظوهم. limitant 0 en 1 نبدا ب هي الاولى ln de x sur x moins 1 égale à 1 limitant 0 ln de x sur x plus 1 حتى هي égale à 1. ما كيبغوش يتحفظوا لكم ياك؟ صافي مزيان. انا نعطيكم واحد الطريقه باش كتحفظوهم اولا باش كتخرجوهم بلا ما بالكالكولاتريس. هنا كاين لا فونكسيون اكس ال ان و فونكسيون بولينوم. هاد لا فونكسيون ال ان سي اون فونكسيون تري فيبل بالنسبه لي فونكسيون بولينوم. سا فو دير يمكن لك تضرب على هادي زولها مره شنو كيبقى؟ إكس. إلا عوضنا إكس بزيرو ليميت أون إكس تون فيغ زيرو بلس ديال إكس شحال كتجي؟ زيرو. مزيان. ميم شوز هنايا في بلس لانفيني ال ان اي نيغليجابل بحال إلا ما كاينش سي تخي فيبل ال ان دو إكس. زول هداك ال ان شنو كيبقى؟ ان سور إكس. شحال كتساوي ليميت أون بلس لانفيني دو ان سور إكس؟ زيرو. صافي ما هذاك بليس او موان خصك دير لو سين ديال ليكسبرسيون كامله باش تعرف واش زيرو بليس ولا زيرو موان. هنا زيرو موان علاش زيرو موان؟ لان او فوازيناج دو زيرو هاد ال ان دي اكس الي نيجاتيف و اكس بوزيتيف دونك لو برودوي اي نيجاتيف. هنا سي ان زيرو بليس راه ما كتحتاجوش هاد زيرو بليس، ما هذا الا كانت في الدينوميناتور. علاش زيرو بليس؟ باسكو او فوازيناج دو بلس لانفيني ال ان دو اكس اي بوزيتيف اي اكس بوزيتيف. وهادو ما تقدرش دير هاد الشهاده اللي عندك هنايا، هادو خصك تحفظوهم. هادوك هما اللي ما تحفظوش. هادوك هما اللي ما كيتحفظوش. عندك الماكينه الكالكولاتريس حداك تما مزيان. كتكتب لي هاد لو نومبر هذا. دابا بغيت نخرج هذا بالكالكولاتريس. احسب لي هاد لو نومبر شحال كيساوي ال ان. غادي ناخذ واحد لو نومبر اللي هو قريب ل 1. عطيني شي نومبر قريب ل 1. ها 0.99999. غادي نحطها عقل على هذا عندك كتكتب لو نومبر اللي بغيتي، ولكن هنايا الفو رومبلاسي بار لو ميم نومبر 0.9999 موان 1. حسب لي هذا بالماكينه نستعمل لي بارونتيز. جست 1,000,500. 00. هاد لو نومبر هذا سي ا بو بري كوا؟ هو هذا. ميم شوز بالنسبه لهادي. بحال دابا هنا باش غادي نعوض هنايا الا بغيت نحسب هاد لا ليميت بالماكينه باش غادي نعوض؟ حتى هي
0,1 مثلا. لو نومبر اللي قال 0,1 راه بعيد شي شويه على زيرو، غادي تعوض بان نومبر تري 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 بروش دو زيرو. باغ اكزومبل LN2 0, هنا راه x موان 1 x plus 1 sur x، انا قلبتهم هذا x plus 1 sur x ln. نعوض باغ اكزومبل ب 0, عطيني لو نومبر 0,01. نقدر نزيد شويه ديال الزيروات باش كتبان لك لا ليميت مزيان. 0,001 شحال كيجي هاد لو نومبر هذا؟ 1,0. عقل على العدد ديال الزيروات، الا غلطتي في العدد ديال الزيروات راه مشكل. 1,0001 سور شنو هو لو نومبر؟ 0,012 حسب لي هذا بالماكينه شحال كيجي؟ 0,999. 0,99999. هاد لو نومبر مناش قريب من واحد الحاجه، الا زدتي قربتي هاد لو نومبر هذا لزيرو في واحد الوقت، بحال دابا الا عملتي هنا بدله دغيا بالماكينه، عمل موديفيكاسيون، زيد هنا واحد 3 الزيروات وحدين اخرين وزيدهم هنايا، غتعطيك اكزاكتومون لا ليميت. شحال نزيد الزيروات؟ زيد واحد 3 الزيروات هنايا وزيدهم هنايا، يعني كنزيد نقرب للزيرو. 0,9999. وفينا باقي مازال ما وصلتيش، ما عطاتش لا باقي. زيد 3 الزيروات وحدين اخرين. صارت لي صافي. واش هي ولا غير تقريبا لا هي ماشي هي تقريبا الماكينه ما عرفتش تميز. انا جاتني الماكينه ديالك ما خداماش مزيان، ما كتعرفش تميز بين وهذاك لو نومبر. علاش؟ حيت قراب بزاف، سي تري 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 بروش. داكور. المهم هذه واحد الطريقه باش كتعقلوا على لي ليميت اللي ما كيبغوش يتحفظوا لكم. صافي معاد، مفهوم هادشي اللي هضرنا عليه دابا؟ معاد مابقاش كيسمع. رميساء، هادشي اللي كهضرت عليه دابا فهمتيه؟ صافي حصلتي في شي ليميت، راه كاينه الماكينه كتخرج لي ليميت. بما ان عندكم لو ضوا في الامتحان الوطني باش تستعملوا لا ماشين، دونك راه تقدروا تستعملوا لا ماشين. داكور. دونك غادي نرجع لهنايا ولا نزيد لكم دوطخ اكزامبل ديال لي ليميت. كاع ما كملتش انا على هذا، ما كملتش كاع على هذا، نسيت. دونك شكون اللي كنطرح لا كيسيون؟ دعاء ياك؟ هادي بليس لانفيني وهادي موان لانفيني. اشنو هي لا ليميت اللي ضروري نستعملها؟ الاخريه بمناسبة. واخ انا نعطيكم واحد، تقدر تغلط الغلط هذا، ولكن انا نعطيك الحل. في لي ليميت ايجيوال بقاو تكتبوا غير هادو، ملي كتجيكم فورم انديتيرميني ما تكتبوش كلشي، كتبوا غير هادو حد هنايا. فكروا غير في هادو ملي كتبغيو تحلوا لا فورم انديتيرميني، بلا ما تفكروا في الاخرانيه. علاش؟ لان الا لاحظتوا هاد لي نومبر كاين زيرو، الا كتبتوهم كاملين شحال من زيرو عندي هنا؟ جوج. غادي يوقع لك مشكل، واش غادي تختار هادي ولا غادي تختار هادي؟ داكشي علاش هاد الاخرانيه خليوها حطيات في الاخر، كتبوها في الاخر بوحدها، وكتختاروا غير من بين هادو. باش كنعرف شكون اللي غادي نختار من بين هادو؟ دعاء اللي في وسط ال ان سا طونفيغ كوا؟ اللي في وسط ال ان هذا سا طونفيغ ياش؟ سا طونفيغ زيرو بليس. دونك ضروري تستعمل هادي، ما استعملتيش هادي ما يمكنش تخرج. كيفاش غادي نستعمل هاد لا ليميت؟ خصني نخرج هاد لا فورم.
ما كايناش نقدر نزيدها نضرب هنا في اكس ونقسم على اكس، او لا شي طريقه اخرى شنو نوحد بالمقام. نوحدو المقامات حتى هي بوسيبل. كتجي ليميت اون زيرو بلس كلشي سور اكس 1 بلس اكس ال ان دو اكس. ظهرنا هاد لا فورم هادي، ظهرت هاد لا فورم ولا ما ظهرتش؟ ظهرت. ملي كتظهر هاد لا فورم صافي سي فيني، يعني ليميت دابا غادي تخرج نيشان. غادي نعوض دابا كتبقى بلس انفيني. كتبقى في النيميراتور 1 سور 0 بلس ايكال بلس لانفيني. ها هي خرجت صافي. انا نعطيكم واحد ليكزامبل واحد اخر. انا نمسح هذا صافي مفهوم. وي صافي. La limite lorsque x tend vers moins l'infini, x ln de 1 plus 1 sur x. اول حاجه كنشوف بعدا لا ليميت واش ما كتخرجش نيشان. شكون اللي معنا هنا اليوم؟ كاينه رميساء، كاينه خديجه. شحال كتجي هادي بوحدها؟ مالا فيني. موان فيني. وهذه اللي غادي ندور عليها دابا بوحدها. هذه بوحدها صافي 1 بلس 1 sur moins l'infini كتجي 0 دونك كتجي ال ان دو 1. و ال ان دو 1 شحال؟ زيرو. 0. C'est une forme indéterminée. خديجة عطيني لي زيتاب اللي خصك تفكر بهم. غنشوف اولا فين داك ليكسبرسيون لي بوست الان اون فيغ كوا. صافي. دونك ايتاب سيفونت كنشوف هاد لو نومبر ماشي ال ان اللي فوسط ال ان. سا طون فيغ كوا؟ سا طون فيغ 1. بعد من الشونجمون فاريابل. واخا قبل الشونجمون دو فاريابل اشنا هي لا ليميت اللي ضروري نستعملها في هاد لو كا؟ كتشوف هادو شكون اللي فيهم 1؟ شحال من وحده هنا فيها 1؟ واحدة ليميت لوغسك كاينه تون هادي. فيغ 1 ال ان دو اكس سور اكس موان 1. ضروري ما نستعمل هاد لا فورم. ديك الساعه غادي نرجع لهادي اللي عملتها انا احتياط. واش نستعمل هادي او لا هادي؟ لان هادي كما كنعاود مره اخرى هادي اللي كتخرج بهادي راه كتخرج بهادي، واي ليميت كتخرج بهادي كتخرج بهادي صافي. دونك فينا لا بلي فاسيل ا اوتيليزي هادي او لا هادي؟ شوفوا لا فورم ديال لا فونكسيون هي اللي كتعطيكم شنو لي بلو سامبل. ها لي طون فيغ 1. لي طون فيغ 1 واخا. وهاد ولا غادي تعطي له ريزولتا سي بيان. ولكن الا لاحظتي بان راه كاين واحد الان هنايا 1 بلس 1 بلس واحد لو نومبر. مسيو نقدر مثلا نضربو ونقسمو على واحد على اكس. بيان سور هو راه كاين هنا واحد على اكس. ها هو راه هذا واحد على اكس. داك. دونك انا كيبان لي تستعملوا هادي سي بلي فاسيل. واخا سيبوزون بغيت نستعمل هادي شنو هو الشونجمون دو فاريابل اللي غادي نعمل؟ بغيت نبوزي فاريابل. اون بوز تي ايكال 1 بلس 1 sur 1 plus 1 sur x. x tend vers plus l'infini, donc t tend vers 1, وكترجعوا اكزاكتومون غيتخرج لكم هاد لا فورم هادي. واخا ولا درت هاد المانيبيولاسيون هادي ايكال ليميت lorsque x tend vers moins l'infini x ln ولا غنكتب بحال هكا هذاك لو اكس غادي نهبطو لتحت. شنو كيرجع الى هبطنا هاد الاكس هذا لتحت؟ 1 sur 1 sur x. sur 1 sur x. دابا هاد 1 sur x غادي نسميه تي صافي. بارك عليك خديجة. رميساء رميساء كتسمعني؟
هذا غادي نسميه تي، هذا كامل 1 سور اكس غادي نسميه تي. هذا التي هذا طون فيغ كوا؟ زيرو. اكس طون فيغ موان لانفيني، كتعوض هذا اكس هذا بموان لانفيني. 1 سور موان لانفيني شحال كتجي؟ زيرو. زيرو. دونك تي طون فيغ زيرو. تقدر تزيد الا بغيتي زيرو اغوش، ماشي ضروري. تي طون فيغ زيرو. ال ان كمل رميسة. ln de 1 plus t اها sur t. سيغ تي. رجعنا لهادي صافي ايكال مزيان. انا نعطيكم ان اوتر اكزومبل. صافي مفهوم هذا؟ نقلب لاباج. معاد وي مسيو مزيان. صافي عطينا نتوما هادي كيفاش غادي نعمل في هادي. لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ln au carré de x moins de ln de x plus 3. مسيو وي معاد ديرو اون بوز تي ايكال ال ان دو اكس. كوريكت. انا خصني نفكر في هاد لي ليميت هادو ولا ما خصنيش نفكر فيهم هادو؟ لا ليميت lorsque x tend vers 0 plus x ln de x و limitant plus l'infini ln de x sur x. نفكر في هادو ولا بلاش؟ ولا ما خصنيش نفكر فيهم؟ اللي كيجيو لي فورم انديتيرميني نفكر فيهم ولا سي با نيسيسير؟ ولا ما خصنيش نفكر فيهم بليتو؟ واعر. وي مسيو محتاج ها محتاج. ما خصنيش نفكر فيهم. علاش ما خصنيش نفكر فيهم؟ لان انا لا فورم انديتيرميني. شكون اللي كيسبب لا فورم انديتيرميني؟ بليس لانفيني مو لانفيني. بيان سور كاينه هادي وهادي. هادي كتجي بلوس لانفيني نقص منها بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. هنا كاين ان كونفلي بين ال ان و بولينوم اولا بين ال ان مع بعضياتهم. معاد مسيو بدنا الالين مع بعضهم. ال ان مع بعضياتهم. دونك هادشي هذا ما ندير به. مفهوم هادشي هذا الكهان؟ صافي سي بون. دونك انا كيفاش خصكم تفكروا؟ كاين الطريقه اللي قال معاد هي جو في بروندر ال ان دو اكس ايكال تي باغ اكزومبل ou bien je factorise par le terme. شي terme اللي هو en commun. شنو لو terme اللي en commun بين هادو بجوج؟ كنعمل غير في هادو بجوج لان هادو بجوج هما اللي فيهم لا فورم انديتيرميني. كنعمل غير ب ال ان دو اكس. صافي ال ان دو اكس فاكتور دو كوا؟ 1 moins 2 sur ln de x. x tend vers plus l'infini ln de x facteur ln de x moins 2. وهذاك le 3 je vais le laisser à part plus 3. صافي نزيد لكم دي زيكزامبل اخرين في لي نقدروا نعملو بلن او كاري في كلشي. بيان سور تقدر تعمل ب ال ان كاري دو اكس في كلشي. كتعمل بلو بلو بويسون الا بغيتي حتى هي كتعطي لو ريزولتا. كتعمل بهذا كتجي ال ان دو اكس او كاري فاكتور دو 1 موان 2 سور ال ان دو اكس وهذاك لو 3 خليوه ابار. دونك ايكال بلس لانفيني. نزيد لكم شويه في لي ليميت ولا بارك عليكم لي ليميت نمشي ليكزارسيس؟ نمشيو ليكزارسيس سي بون داكور. داكور سيتكم على ليميت. دونك انا قلنا ليميت ا droite دو 0 اي ا غوش دو 0. مزيان. فين كنا بعدا حتى وصلنا لهاد الشيء الاخر غادي نعاود نبدا على ليميتات. لا ليميت lorsque x tend vers 0 à droite ln de x plus 1 sur x carré. étape 1 كنشوف بعدا لا ليميت واش ما كتخرجش نيشان.
راه ما كتخرجش لان كتجي فورم انديتيرميني 0 sur 0. شنو ليميت usuelle que je dois utiliser ضروري نستعملها رميسة ضروري نستعمل لا ليميت lorsque x tend vers ها ها واخا عاود لي الطريقه شنو هما لي زيتاب اللي خصني نتعامل بهم مع هاد لا ليميت هادي كيفاش خصني نتعامل مع هاد لا ليميت ديك اللي في وسط الالين تنفر كوا بعدا فورم انديتيرميني ولا كتخرج نيشان فورم انديتيرميني اذا اول حاجه خصها بعدا تكون فورم انديتيرميني عاد شوف ليتاب سويفون ايتاب سويفونت كنشوف لو نومبر اللي في وسط ال ان هاد لو نومبر هذا سا طون فيغ كوا l'infini واخا قرا هادي 0 plus x tend vers 0 بلس كتعوض x بهاد لو نومبر هذا راه هاد x هذا اللي عندك هنا راه هو هذا نيت عوض x بزيرو بلس ولا بلا بلس غتبقى 1 غادي يبقى 1 0 بلس 1 هي 1 كتعوض كتجي 0 بلس 1 هي 1 دونك هاد لو نومبر اللي في وسط ال ان طون فيغ 1 شنو هي لا ليميت اللي كتحل المشاكل في الان انا غنكتبها في الجهه الاخرى مازال ما حافظينش هاد لي ليميت هادو ياك رميسة مازال ما حافظينش لي ليميت شويه ما خصوش يكون شويه خصكم تحفظوا ضروري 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 إيكال 1 صافي غنزيد لكم واحد الطريقه واحده اخرى باش كتحسبوا هاد ليميت هادي الا تنسات لكم موعد وي شحال كتساوي الديريفي ديال هادي 1 sur x كتكتبها هنايا وشحال كتساوي الديريفي ديال هادي 1 كتبها هنايا عاود شحال كيجي دي 1 sur x عاود اكس ب 1 دي 1 كتجي 1 هي هاد لا ليميت هادي 1 صافي الاخرى ديال 0 لا ليميت لوسك اكس طون فيغ 0 ال ان هادشي راه راه ما عندكمش في البروغرام غير بور ساسيوري سور اكس معاد شنو هي الديريفي ديال هادي égal 1 égal 1 sur 1 sur x plus 1 1 sur x plus 1 sur الديريفي ديال هادي معاد 1 عاود اكس بزيرو عاود اكس بزيرو شحال كيجي في كلشي معاد كتسمعني شي حد يعاود بزيرو هادشي 1 كتجي ها واحد الطريقه اخرى باش تعقلوا لها ولكن راه ما كاين ما احسن من تحفظوهم وانو راسكم من المشاكل كيستيون دونك شنو قلنا هنايا ضروري ما نستعمل هاد لا ليميت هادي ما استعملتيش هاد لا ليميت ما يمكنش تخرج لا كاستيون وهاد لا ليميت كاينه واحده اخرى اللي بحالها شنو هي الاخرى اللي بحالها اللي هي ايكيفالونت اللي قلت لكم بقاو ديما تخليوها في الاخر لا ليميت lorsque x tend vers 0 ln de x plus 1 sur x حتى هادي ايكال 1 دونك راه تلاحظوا راه هي هادي كيفاش غادي نخرج هاد لا ليميت هادي كاع كيفاش غادي نخرج هاد لا فورم en plus de x plus 1 علاش مكتوبه صافي ماشي هي هادي
دهرنا لا فورم اللي خصها تظهر مم. صافي سي فيني. ملي كتظهر هاد لا فورم اللي كتحل لي بروبليم دو فورم انديتيرميني بوان tu arrêtes. هاد لا ليميت هادي كتجي 1 فوا 1 sur ها Que du plus l'infini. 0 بلس في الاخر كتجي بلس لانفيني. وهادشي هذا ما كتكتبوش بهاد الطريقه هادي، كديروا له اون ريداكسيون. اون ا ليميت لوrsque x tend vers 0 plus ln de x plus 1 sur x égale à 1 et limite x tend vers 0 plus 1 sur x égale à plus l'infini. Donc ça fait je passe à la limite en 0 moins. Limite en 0 moins شحال كتجي؟ شنو الفرق بين limite en 0 plus et limite en 0 moins؟ فين غتكون لا ديفيرونس؟ Moins l'infini. غادي تجي moins l'infini. كتجي sur x fois 1 sur x. هادي 1 وهادي 1 sur 0 moins et 1 moins l'infini, ça va donner moins l'infini. Interprétation graphique. شكون اللي دخل دابا عاد؟ رفيدة كتسمع؟ Oui, monsieur. انتربريتاسيون غرافيك ديال هاد لا ليميت اولا هادي بحال بحال C'est de F, mais une méthode verticale. سلي ادخل. المعادله اللي عاد دخل ياك صافي واخا اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون X égale à 0. x ايكال 0. هكا كتكتبوا الى طلبوا منكم الانتربريتاسيون غرافيك بلا ما كترسموا الشيما كتعملوا في البغيون ابار باش في الاخر ملي كتبغوا ترسموا لا كورب دو اف كيجي هذاك الشيء تري فاسيل. Monsieur, وي عندي مشكل في الليميت ديال ln و تا اكسبونونسيال ما كنعرفش اين فورم خصني نستعمل. ايوا داك الشيء اللي كنت كنهضر عليه انا من قبيله. باسكو انا ما فهمتش. ايوا دخلتي معطله واخا انا غنهضر على هادشي هذا في لي كيسيون اللي غادي يجيو من بعد صافي سي با غراف. Comment tracer limite en 0 plus égale plus l'infini كيفاش كترسم؟ On a le chemin à droite, voilà. Comment tracer le fait que limite en 0 plus égale plus l'infini كتمشي l'axe des abscisses كتاخد واحد le point très proche de 0 à droite le plus proche possible les abscisses les ordonnées كتاخد le résultat ديال la limite plus l'infini كتعمل projection مع projection فين كيتلاقاو quelque part par ici لا واحد شويه ديال لا كورب. On a regardé une couleur différente. Limite en 0 à droite. Égale plus l'infini. On a regardé la couleur. Ouais, je suis à la centenaire. Limite en 0 à droite égale plus l'infini. En 0 à gauche égale ولا فين يعني moins l'infini كتجي هنايا. صافي؟ oui, monsieur. Je passe à la question suivante. Question suivante, limite en moins 1 à gauche. Limite en moins 1 à gauche. Limite x tend vers moins 1 à gauche. ln x plus 1 sur x. au carré. رفيدة عطيني الطريقة كيفاش غادي ندير هادي. Première étape. Monsieur, limite en 1. En moins 1 à droite. Moins 1 à droite.
ماشي في الاول كنعاود صافي يلا عوض كتجي ln de 0 sur ال ان 2 بشويه لك برك كنقفقفها كتقفق من دابا غير بشويه عليك ال ان 2 0 ما كاينش ال ان 2 0 صافي واخا داكور شحال كتجي ال ان 2 0 انا غنكتبها ال ان 2 0 شي ما كايناش ولكن راه كاينه واحد الحاجه كتسمى ال ان 2 0 بلس اونتر بارونتيز بقاو ديروها في البغيون ال ان 2 0 بلس هي موال لانفيني ليميتون 0 بلس ديال ال ان دي اكس شحال plus l'infini moins l'infini موال لانفيني oui monsieur مأكده oui monsieur عندي الشك في هذا الشيء هذا شنو خصني ندير عندك الماكينه كتب دابا ال ان ديال هاد النومبر غادي عطيني شي نومبر تري بروش دو زيرو ادغوات 0,1 هذاك بعيد على زيرو زيد قرب لزيرو 0,0001 حسب لي ال ان ديال هذا شحال كيجي ناقص 9.21 دونك موال لانفيني صافي سي بون ايغال عوض شنو كيجي في النيميراتور ln de 0 plus هي موال لانفيني sur 1 هي moins l'infini صافي sur 1 moins 1 au carré égale moins l'infini نورمالمون ما كتكتبوش هادشي على بهاد الطريقه اللي عملتها اون limite lorsque x tend vers moins 1 à droite ln de x plus 1 égale limite نقدروا نكتبوا المساحات في الاخر كتبوا واش نقدروا نكتبوا بحال دابا هكاك نيشان حتى الاخر عاد نكتبوا كار ليميت هادي ما تكتبهاش كتب لو ريزولتا نيشان داكور وغادير جوستيفيكاسيون كار دو بوين on a limite ديالها égale limite t tend vers 0 plus ln de t égale moins l'infini avec t égale x plus 1 et on les affiche et limite x tend vers moins 1 à droite de x au carré égale moins 1 au carré et il y a 1 صافي مفهوم هادي شكون طرح دابا لا كاستيون ديال ليكريتور رميسة ياك صافي كتب له ريزولتا و جوستيفيكاسيون اولا تقدر تبدا بهادي عاد كتب له ريزولتا بحال دابا غادي نعملو مفهومه ديال الاستاذه رفيده مفهوم هادشي هذا oui monsieur مزيان هنا فورم انديتيرميني ولا ماشي فورم انديتيرميني ماشي فورم انديتيرميني ماشي فورم انديتيرميني دونك هادو ماشي هادو اللي عندك فيهم مشكل ياك هما اللي كتجي فيهم فورم انديتيرميني oui monsieur هي لا ليميت اللي غادي نشوفو من بعد في بلس لانفيني داكور دونك شنو هي بعدا الانتربريتاسيون غرافيك ديال هادي C de f admet une asymptote verticale d'équation x égale à moins 1 صافي بوان اسيمبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال موان 1 مزيان كتكتبوا لا فراز ما كترسموش الشيما انا غادي نرسم الشيما كتكتبوا هاد لا فراز هادي سو فورم دو فراز انا غادي نرسم الشيما لان في الاخر غادي نحتاج لو الشيما باش كنرسم لا كورب x égale à moins 1 est une asymptote verticale à la courbe de f. Bien sûr, la courbe, فين غادي نرسمها à droite ou à gauche? à droite À droite. Moins 1 à droite, l'axe des abscisses. Le résultat de la limite l'axe des ordonnées. وكتعملوا بروجيكسيون مع بروجيكسيون ديال هادي كتسقطوها عموديا بهاد الطريقه هادي وبروجيكسيون ديال هادي افقيا فين كيتلاقاو كيلكو بار ايسي دونك لا كورب ديال اف غادي تجي بحال هكا
غادي كتقرب لاسامبتوت واحد شويه ديال لا كور. Je vais passer maintenant à la limite en plus l'infini. Limite en plus l'infini et interpréter les résultats. D'accord, donc je calcule limite en plus l'infini. شنو احسن نرسمو لا كور حتى الاخر ولا ملي نكونو كنخرجو ملي كتبدا من لو في لا ريبريزونطاسيون غرافيك باش كتجي كوم ساهله في الاخر اي كتخلي واحد الورقه ديال البغويون خاصه بلا كور. بيان سور البغيون كطلب لهم كيعطيوك البغيون اللي بغيتي، واحد الورقه خاصه بلا كور. اي حاجه عملتيها الجبريكمون وعندها اون انتربريتاسيون غرافيك ارسمها في هذاك البغيون ديالك، وهادو ما كترسموش في البروبر. هادشي اللي عندي هنايا، هادشي اللي هاد لابارتي ما ترسمهاش في البروبر حتى الاخر عاد رسم. داكور صافي. رفيدة اللي غتعطيني هاد لا ليميت هادي. La limite lorsque x tend vers plus l'infini, ln de x plus 1 sur x au carré. Numérateur, شحال كيجي؟ ln plus l'infini. شحال كتساوي ln ديال plus l'infini؟ Plus l'infini. ln ديال plus l'infini نورمالمون هادشي هذا ما كاينش، ولكن تقدر تكتبو في البغيون. هذه هي الليميت لوسكو ان tend vers plus l'infini de ln de x égale plus l'infini. هي هاد ليكريتور هادي. النيميراتور شحال؟ C'est un numérateur ou le dénominateur? Numérateur plus l'infini. Dénominateur Plus l'infini. شنو كتسمى هادي؟ forme indéterminée. هادي لا بروميير ايتاب. شنو هي ليتاب سويفونت؟ كنقلبو في لي ليميت اللي عندنا زعما شكون اللي كتناسب. واخا شكون هما في اش من ليميت بالضبط اللي كنقلب فيهم، لان كاين تما 6 ديال لي ليميت، شكون اللي غادي نقلب فيهم؟ ماشي حنا عندنا واحد لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني. جاوب على السؤال. جاوب على السؤال، شكون هما لي ليميت اللي خصني نقلب فيهم؟ هما لي ليميت اللي كيحلوا لي فورم انديتيرميني entre ln et polynôme. entre ln et polynôme. شنو هما لي ليميت اللي كيحلوا لي فورم انديتيرميني entre ln et polynôme؟ كاين هادو x tend vers 0 plus x ln de x, limitant plus l'infini ln de x sur x, limitant 1 ln de x sur x moins 1. هادي 0 هادي 0 هادي 1. هادو هما لي ليميت فاش خصني نفكر. شنو اخر غادي نكتب لتحت المدني؟ غادي نزيد واحد لا ليميت تحتيات ما نعرفو نحتاجها اللي هي هادي نيت. Lorsque x tend vers 0, 1 de x plus 1. غادي نكتبها بune couleur différente. La limite lorsque x tend vers 0 ln de x plus 1 sur x égale à 1. خليو هادي احتياط، هي كتحتاج بعض المرات، كتسهل ماشي كتحتاج، كتسهل المأمورية. فهمتي؟ مراقب. اي مسيو. شنو هما لي ليميت اللي ما كتبتش؟ مسيو باقيين 6 3 لا باقي 66 ماشي 6. باقيين 3. باقيين غير جوج. هي الليميت x tend vers plus l'infini ديال ln de x égale plus l'infini. وكاينه الليميت en 0 plus ديال ln de x égale moins l'infini. هادشي اللي كاين. بغيتي شي حاجه اخرى من عندك زيدها ماشي مشكل. وعلاش ما هضرتش على هادو؟ حيت لي فورم انديتيرميني كاينين غير في هادو، هنا كاينين لي فورم انديتيرميني. مزيان. ايتاب 2 شنو هي لا ليميت اللي غادي وي معاد؟ معاد ملي كنت خدام في هاد ليكزارسيس عندنا لا فونكسيون، قلنا لا فونكسيون ديفيني سور 0 بلس لانفيني.
وكيف هاد اول كيسيون قالت مكتوب فيها كالكولي ليميت طون فيغ موان لانفيني. ما كايناش عنده ايغور تما، كاين ايغور، ما يمكنش تكون الدومين هو 0 بلس لانفيني ويعطيك لا ليميت موان لانفيني. ايغور دو فراب. مشكل وطني. مشكل هذا وطني اللي كنت خدام. لا الوطني ما يمكنش يغلطوا فيه. الوطني راه كيديروا له كيعاودوا عاد كيطلقوا عليكم وكيخرجوا كيعطيو لشي وحدين. تكون لا فوتوغراف في الورقه اللي عندي. هذاك البوليكوبي اللي عطاكم في المدرسه، هذاك راه الاستاذ عاود طابا هذاك الشيء. هذاك ماشي هي لا كوبي اوريجينال ديال ليكزامان ناسيونال. داكوم سي تكون على فوت عندي. سي كتوقع ايغور دو فراب اوليو باش يكتب مؤلف، راه داك الشيء باش تكتب هذاك الشيء راه ماشي ساهل. باش تكتب هذاك التخربيق راه ماشي ايفيدون، راه ضروري ما كيتلف بنادم. موا يرجع بلوس ولا بلوس يرجع موا، لان راه كيكتبوا بهذا، كتبوا ليديتور. وي انا جربت باش تكتب هذا ليديتور راه طايبين، راه كيتباف. دابا هما عاملين غير لو سامبل ديال ليميت هذا. فين غادي في لي ليميت دايرين دي سامبول، وهاد لي سامبول هادو راه يقدر الانسان يغلط فيهم. داكور، دونك هاديك ايغور دو فراب. ما يمكنش يكون الدومين فيه بلوس لانفيني هو يعطيك ليميت في موان لانفيني. دونك غادي نرجعو لاكاس ديالو. نزول بدا هادشي. مراقب. وي ماشي. دابا قلنا كتجي فورم انديتيرميني. شنو هي ليطاب؟ كنشوف شكون هي لا ليميت اللي ضروري نستعملها باش كنزول هاد لا فورم انديتيرميني. شنو هي الطريقه؟ كتشوف لو نومبر اللي كاين في وسط ال ان، هاد لو نومبر هذا سا طون فيغ كوا؟ بلوس لانفيني. كاينه اون سول ليميت اللي كتحل هاد المشكل هذا فهاد الثلاثه هادو، شكون هي فيهم؟ الثانيه. دونك ضروري ما ترجع لهاد لا فورم ال ان ديال لو نومبر سور لوي ميم. ال ان ديال لو نومبر سور لوي ميم. شكون هو لو نومبر هنايا؟ باش دائما ملي كيعطيونا الالين كنمشيو نحسبوا شنو في وسط منه وكنشوفوا لا ليميت. اول حاجه كتشوف بعدا واش فورم انديتيرميني. هادي لا بروميير ايتاب، فهمتي هادي؟ فورم انديتيرميني اونتر كوا اي كوا؟ اونتر فونكسيون لا فورم انديتيرميني بين هادي وبين هادي، يعني بين ال ان و بولينوم. اذا ما كانتش ما بين ال ان و بولينوم. اعطيني شي مثال. مثلا ln de x plus 1 sur racine de x. تا هذيك راه كتسمى بحال لي بولينوم فونكسيون بويسونس، تا هي كتستعمل لا ميم شوز. هاد الطريقه هادي فالابل pour les fonctions polynômes, pour les fonctions rationnelles, pour les fonctions racines. كاملين لا ميم شوز. واخا يكون racine de x. D'accord? Oui. Étape suivante, étape 2. Le nombre اللي فوق ال n ça tend vers quoi? Plus l'infini. طونفيني. كنمشي لهاد بلس لانفيني وكنشوف فين هي لا ليميت اللي فيها بلس لانفيني، واش هادي او لا هادي او لا هادي. كنشوف بان هادي اللي كاينه. دونك ضروري ما نستعمل هاد لا ليميت تي طون فيغ بلس لانفيني ال ان دو تي سور تي. ماشي واش نفس لي زيتاب كنعملو مع ليكسبو. بحال ولكن دائما هاد لا فورم انديتيرميني خصها تكون بين اكسبو و بولينوم او لا فونكسيون راسين. نفس الطريقه كاملين كيتحلوا بهاد الطريقه هادي. ايكال زيرو. رفيدة شكون هو تي هنايا؟ x plus 1. تي هو اكس بلس 1. دونك خصني نظهر اش من الفورم اللي خصني نظهر في هاد لو كا هذا؟ ln de x plus 1 sur x plus 1. صافي سي فيني. اللي كتفكر بهاد الطريقه هادي لو ريزولتا اي غارونتي. كيفاش غادي نظهر هذيك اكس بلس 1 وهي ما كايناش؟ غنقسمو على x plus 1 وغنضربو فيها. صافي. ايكال ليميت
lorsque x tend vers plus l'infini ln de x plus 1 خاصة x plus 1 ما كايناش غادي نزيدها من عندي واخا ما كايناش و pour ne rien changer غادي نضرب الفوق في x plus 1 كنكتب لو نومبر انيسيال اللي كان عندي اللي هو x au carré صافي ماشي هاد لا ليميت هادي شحال كتجي زيرو زيرو كتعمل on pose t égale à x plus 1 donc limite en plus l'infini ln de t sur t égale 0 fois فوا زيرو هاد لا ليميت الاخرى شنو هي الطريقه ديالها بولينوم plus haut degré sur plus haut degré كتجي x sur x 1 sur x كيبقى 0 égale 0 داكور ماشي ميرسي ما كاينش ميرسي علاش ميرسي افو نتوما اللي كتسقسيو دونك هكا كتعامل مع لي ليميت كاملين ولكن رد البال بولينوم ln او لا فونكسيون راسين ln او لا فونكسيون بلي فراكسيون يعني بو راسيونيل ln شنو هي الانتربريتاسيون غرافيك ديال هاد لو ريزولتا asymptote horizontale d'équation y égale 0 au voisinage de plus l'infini. en plus l'infini صافي قلب هاد الورقه هادي يلا انا نسمع واحد الدقيقه بلس انفيني على بلس انفيني فين اكس بلس 1 سور اكس كاري واخا شنو كتسمى هاد لا فونكسيون هادي راسيونال pour calculer la limite en plus l'infini ou en moins l'infini d'une fonction rationnelle, on prend seulement le terme qui est le plus haut degré au numérateur sur le terme qui est le plus haut degré au dénominateur. حتى في moins l'infini, même chose. ياك؟ وي صافي بلا ما دير هداكشي ديال الفاكتوريزاسيون حتى الفاكتوريزاسيون صحيحه ولكن راه عندكم دي ريغل اللي كيسهلوا عليكم شي شويه هاد لي كالكولات. اوتر كيستيون مسيو مسيو إذا كانت عندنا ln de x plus 1 sur ln de x plus 2 ايوا هذيك حاجه اخرى واخا مزيان نشوفوا بعد هادو واخا فكر دابا غادي نسالي هادي وديك الساعه عطينا هذيك لا ليميت دعاء صافي مزيان عاود عطيني هذيك لا ليميت لوسكو اكس طون فير plus l'infini de ln de x plus 1 sur ln de x plus 2 نيميراتور شحال كيجي plus l'infini plus l'infini مزيان dénominateur plus l'infini plus l'infini sur plus l'infini indéterminé كونفلي بين ايش بين ال ان مع بعضياتهم وبين ال ان وبولينوم ln مع بعضياتها صافي بلا ما نفكر في هذه تقدر تعطي هذه لو ريزولتا ولكن انا ما غاديش نفكر فيها داكوغ هذه غادي نحيدها من البال ديالي ما عندي ما ندير بها تقدر تعطي له ريزولتا وفي هذا الكا غادي تعطي له ريزولتا انا ما غاديش نديرها واخا ها كيفاش خصك تفكر اون بلس لانفيني كاين شي فرق كبير بين اكس بلس 1 و اكس بلس 2 ولا بحال بحال فحال فحال انا كتبت هنا ايغال الى عملتو الماكينه وعملتو 10 على بيسونس 30 بلس 1 و 10 على بيسونس 30 بلس 2 غادي يخرج لكم لو ميم نومبر غادي تكتب لكم الماكينه هادشي هذا ايغال 10 على بيسونس 30 جربوا شوفوا هادشي اللي كنقول واش كاين ولا ما كاينش هي هذيك صافي داكور دونك ال ان ديال هذا ا بو بري ال ان ديال هذا او فوازيناج دو بلس لانفيني
دونك لا ديفيزيون ديالهم شحال كتجي؟ واحد. كنكتب بعد هادشي في البغيون. لا ليميت خصها تخرج ليا 1. كتعمل بإكس على الانتيريور ديال ال ان، كتعمل بلو تيرم لو بلو بويسون في وسط ال ان. شكون هو لو تيرم لو بلو بويسون في وسط ال ان؟ اكس. Facteur 1 plus 1 sur x sur ln x facteur x plus 2 sur x. Là ça fait vite comme 2 sur x. Quand je les propriétés de ln, je n'ai le numérateur ln de x plus ln de 1 sur x. ln de x plus ln de 1 plus 1 sur x. Sur ln de x plus ln 1 plus 2 sur x. إذا كنت كنجرب قولوا لي نقص شوية من السرعة. صافي هي هاديك. Oui monsieur. Étape suivante. كتعمل le terme le plus fort في النيميراتور. شكون هو le terme le plus fort؟ ln de x facteur sur ln de x facteur ln de x facteur 1 plus ln de 1 plus 1 sur x sur ln de x. نقدروا نخدموا ديك بروبريتي. بوسيبل. نخدموا ديك بروبريتي نيشان. شنو هي؟ تجينا تما ln 1 plus 1 sur x moins x. ln de 1 moins ln de x بوسيبل. كتوحد المقامات ماشي ضروري بوسيبل. انا ما غاديش ندخل في لو ديتاي. دابا ملي كتسمع مزيان عندك انا ان تيرم تري بويسون و ان تيرم تري بويسون. ملي كتعمل بهاد لو تيرم بلي بويسون لان هنا فورم انديتيرميني. معاذ معاذ وي مسيو. هاد لابارتي هادي فيها فورم انديتيرميني. شكون اللي كيسبب لا فورم انديتيرميني؟ فهادي مع هادي او لا هادي مع هادي؟ ln de x مع ln de x. ln de x مع ln de x. اذا السبب ديال المشاكل ها هو. هذا هو السبب ديال المشاكل. ملي كتعمل بهذا السبب ديال المشاكل كيبقاو كيمشيو بحالهم ما كيبقاوش. دونك شنو كيبقى؟ 1 plus ln de 1 plus 2 sur x sur ln de x. Je simplifie. ها المشكل فين؟ ها لا فورم انديتيرميني فين كتمشي في هاد ليطاب هادي. بلس لانفيني سور بلس لانفيني. جو سامبليفي باغ ال ان. شنو كيبقى؟ انا نحسب دابا لا ليميت نيشان. رفيدة حسب 1 بلس شحال هادي؟ 1 plus ال ان 2 شحال كتجي هادي؟ plus l'infini. لا هادي 1 بلس 1 سور اكس. ال ان 2 de 1. ال ان 2 شحال كتساوي ال ان 2 1؟ 0. 0 سور L'infini c'est 0. هي 0. دونك يبقى 1 بلس 0 سور 1 بلس تا هي ميم شوز 0 ايكال 1. صافي. Oui monsieur. نمشي لا كيسيون سويفونت. Interprétation graphique, la limite en plus l'infini 4j 0, donc la droite y égale à 0 est une asymptote horizontale. Calculer g' de x et étudier son signe. Reste g' de x. زيد شي ليميت واحدة أخرى رفيدة باش نسهل لكم هذا البروبليم على لي ليميت، ولا اللي عنده شي ليميت واحدة أخرى اللي كيخرج لي زيكزارسيس وكيوقع له المشكل كيفاش كيخرج واحد لا ليميت.
Monsieur, limite lorsque x tend vers 0, اييه ln de cosinus de x sur x au carré. 0 ln Cosinus de x, x au carré. sur x au carré. مزيان. موجد الادوات ديالك ما عندي ما يسك. هادشي هذا راه ما غاديش جبتو هاد يكون. الليميت ملي جبتو هاد الليميت هي اللي ما عرفت منين جابتها. صافي مسيو كنقلب على لي زاستيوس كيفاش نخرج لي ليميت. صافي انا صافي سي بون مزيان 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 مزيان. اول حاجه ايطاب 1 شنو هي؟ كنعوضو شنو كتجي؟ 0 sur 0 forme indéterminée ln de 1 cosinus de 0 هي 1 ln de 1 هي 0 sur 0 forme indéterminée étape 2 كملها رفيدة. كنقلبوا على لي ليميت اللي كيحلوا لنا الان قبل ما تقلب على لي ليميت قصدي واحد ليطاب كتشوف لو نومبر اللي كاين في وسط ال ان لو نومبر اللي كاين في وسط ال ان سا طون فيغ كوا فيغ 0. شكون هو لو نومبر اللي كاين في وسط ال ان؟ هو الكوسينوس دو اكس. هذا الكوسينوس دو اكس سا طون فيغ كوا؟ فيغ 1. عاد كنمشي لي ليميت ايجويل. شنو هي لا ليميت ايجويل اللي كتحل المشاكل في 1؟ limite lorsque x tend vers 1 de ln de x sur x moins 1. صافي. دونك شنو هي لا ليميت اللي ضروري ترجع ليها هنايا؟ هي هادي. شكون هو هاد غرونت اكس؟ هو كوسينوس دو اكس. مزيان. دونك ضروري خصني نظهر ال ان دو كوسينوس دو اكس سور كوسينوس دو اكس موان 1 ما كايناش غادي نزيدها من عندي. سور هذاك لو نومبر اللي ضروري خصني نظهرو هو كوسينوس دو اكس موان 1. انا زدتو من عندي غادي نزولو بهاد الطريقه هادي. لا هادي غادي نكتبها اون بلو sur x au carré. D'accord. كنت نقدروا نستعملوا الالوان الوطنيه. نستدرس بالالوان. كيفاش؟ باش نقدروا نستعملوا السدرات بالالوان. بيان سور ما تستعملش السيلو احمر. يعني موف اي لون. اي لون من غير احمر غير الاحمر ما تستعملوش. بيان سور الورقه خاصها تكون تري بيان اورغانيزي باش كتجبد النقط. نعم. ماشي زعما كيقول لك ديك الالوان اللي زعما ماشي زرق وخضر بحال كيكونوا زعما بحال بحال السامبول ما كاينش هذاك الشيء هذا. تستعمل الالوان اللي بغيتي من غير الاحمر. علاش من غير الاحمر؟ لان كاينين لي زيليف اللي كيعملوا لك بحال هكا كيبداو يكتبوا الاسئله وكيبداو ينزلوا النقاط 0.5 في شي بلاصه مخبعه بالاحمر لان البروف مفروض عليه يصحح بالاحمر وكيمشي كيخرج شي اكزارسيس وكينزل سي ان مخبع هنايا باش الاستاذ في الاخر ملي كيجمع كيبدا يجمع حتى هذوك لي 0.5 ولي 1 ديالو. فهمتوا علاش؟ زعما كيروح شي بلاصه اللي كيكون كيصحح. شنو راه ملي كيصحح الاستاذ عرفتي شحال كيصحح؟ راه كيصحح المصيبه ديال الوراق. اش غيطرد البال؟ لا اش غيطرد البال؟ داكشي علاش ما نعينو عليكم السيلو احمر نهائيا. وكاين عاود لي زاليف اللي كيعاودوا لا ميم كاستيون دو فوا كيكتبها لك جوج المرات. يعني الاستاذ الا ما كانش رد البال مزيان لان ملي كيصحح الاستاذ راه كيكون عليه الضغط كيكون غير خصو غير يكمل متى يكمل هذاك الشيء يمشي بحالو. سي تري بينيبل هذاك الكوريكسيون. كاين اللي كيكتب لا كاستيون يعاودها اون دوزيام فوا حتى كيقرب يسالي لي بروف وكيكتب اكزارسيس نيميرو 1 كاستيون 3 وكيكتب عاود مره اخرى. انا ملي كنت كنطيح بحال هذا كنت كنسلخهم. بس الصراحه فكره زوينه. فكره في الحقيقه مزيانه الا كتلعب على البسيكولوجي ديال الاستاذ ولكن طيح فيه الا طحتي في شي واحد معكس وعاقبك راه كاين البنان اللي غادي يبدا يهرس لك في النقاط ديالك وما كاينش اللي يحاسبو.
بون نرجعوا للريزومي. تقدر تكتب لي كولور اللي بغيتي، خضر صفار من غير الحمر. صافي الاستاذه. صافي داكو. رجعوا للاستاذه مراق. هاد لا ليميت هادي شحال كتساوي؟ واحد. Après avoir effectué un changement de variable كتخدمها بهادي غتجي ايكال ا 1. كتخدم هادي بوحدها وكتخدم هادي بوحدها. لي ليميت تريغونوميتريك كاينين ثلاثه ديال لي ليميت ايجيال. لا ليميت x tend vers 0 sinus x sur x, limite x tend vers 0 tangente x sur x, ou limite x tend vers 0 1 moins cosinus de x sur x carré. انا غنكتب لكم اللي غادي نحتاجوها هنايا. limite lorsque x tend vers 0 1 moins cos x sur x carré égale 1 demi. هذه راه تقريبا هي هذه. شنو خاصها؟ شنو الفرق بين هذه وبين هذه؟ مراقب. خاص واحد الموان، دونك غادي ندير واحد الموان هنايا اون فاكتور. شنو ديك الساعه غادي تجي هاد لا ليميت هادي؟ موان 1 سور 2، لان هي لوبوزي. هذا لوبوزي ديال هذا. هادي موان 1 سور 2 وهادي 1، دونك لو تو سا فا دوني موان 1 سور 2. زيد شي ليميت واحده اخرى. مراقب انت اللي عندك المشاكل كيفاش كتحسب لي ليميت. حتى نتوما تبعوا هاد الشيء هذا. هاد الشيء هذا ما غاديش يجيكم في الاكزامان ناسيونال، هادشي كيجي في لي كونكور. مراقب. Monsieur, limite lorsque x tend vers 0, dial x moins ln de x sur x plus ln de x. La limite lorsque x tend vers 0 plus ياك. Monsieur ما محددش واش 0 plus. ما كاينش ما محددش، ضروري 0 بلس لان الدومين دو ديفينيسيون ديال ال ان هو 0 بلس لانفيني. x moins ln de x ياك بحال هكا. Oui. Sur sur x plus ln de x. plus ln de x. هنا في هذا لو كاد فيغور عندكم لي بولينوم وال ان، ولكن نشوف بعدا الى عوضنا نيشان شحال كيجي. عوضها الاستاذ مراقب. Monsieur. نيميراتور شحال؟ moins l'infini. هادي موان لانفيني وهاد الموا هذا بلس لانفيني. بلس لانفيني sur sur moins l'infini. moins l'infini, forme indéterminée. Je vais souligner les nombres qui ont causé la forme indéterminée. شكون هما اللي سببوا لي la forme indéterminée؟ شكون؟ L de x. ln de x. وفي الدينوميناتور ln de x. دونك هنايا كاين ان كونفلي هو فورم انديتيرميني. كاين ان كونفلي بين ال ان مع بعضياتهم او لا بين ال ان و بولينوم. ما بين ln. ال ان مع بعضياتهم. ما خصنيش نفكر في هاد لي ليميت ديال اللي كيجيو لي فورم انديتيرميني. هادي ما غاديش نفكر فيها. علاش؟ حيت لو كونفلي ما كاينش بين ال ان و بولينوم، كاين بين ال ان مع ال ان. شنو غادي نعمل؟ جو فاكتوريز بار لو تيرم لو بلو فور لو بلو بويسون اللي عطاني لانفيني. هذاك اللي عطاني لا فورم انديتيرميني هو باش غادي نعمل في النيميراتور ال ان دو اكس فاكتور. شنو كيبقى؟ x sur ln de x moins 1. sur ال ان دو اكس فاكتور x sur ln de x plus 1. كتمشي ال ان دو اكس مع ال ان دو اكس. شنو غادي يبقى في لا ليميت؟ دابا كنعاود صاي سي فيني لا فورم انديتيرميني طارت. كتجينا moins 1 sur هادي شحال كتجي؟ هادي 0 سور موان لانفيني. 0 سور موان لانفيني هي 0 مع هاد الموان 1 هي موان 1 سور لتحت 1 ايكال موان 1. شي ليميت واحدة أخرى
دابا المهم فهمتي ريكابيتيلون واش فهمتي الطريقه كيفاش خصك تتعامل مع لي ليميت. وي مسيو الأغلبية يعني كنتعامل معاهم فحال فحال. وي مسيو وي. كيفاش بحال زعما ملي كيكون بولينوم و ال ان عندهم اسيس ديالهم، ملي كيكون ال ان و ال ان عندهم اسيس ديالهم. وكاين اللي كيخرجوا نيشان. وي مسيو. صافي هاكا خصك تتعامل، وهاد الطريقه هادي ما يمكنش تغلطك، ضروري غادي يعطيك لو ريزولتا. واخا جو بونس اليوم غادي نوقف لكم هنايا. دوطخ كيسيون اللي عنده دوطخ كيسيون يطرحهم دابا، انا باقي كنزيد لكم شي شويه دو كيسيون سوبليمونتير. اللي عنده شي كيسيون دعاء كيسيون. ما عنديش كيسيون. عندك بزاف ديال لي كيسيون، ملي كتجي الحصه ديال الماط كيتنسى لك كلشي، بقى تكتب هذاك الشيء فشي مذكره. صافي قلت لك صافي واخا. شكون اخر؟ خديجه انت بلا ما نسقسيك بارك عليك، انت خديجه خصك تاخذ العطل، تمشي تاخذ شي عطله في شي جزيره، بارك عليك من القرايه. معاذ مسيو كلشي مزيان. سي بون. ميرسي. رفيده رميساء شي كيستيون؟ نو مسيو ما عنديش. هو صافي حتى الغدا ان شاء الله، ماشي غدا، حتى الفوندغودي. ما قالوا لكم شي حاجه على ليكزامان التجريبي؟ الاداره ما قالوا لكم والو؟ نو مسيو باقي. صافي واخا انا نسقسيهم ونشوف شنو غادي يديروا. بون كوراج و على بروشين ان شاء الله. بون شانس. ما تبقاوش دابا تفتشوا في هذوك التفاصيل بزاف، راه داكشي اللي غادي يجيبوا لكم راه تري سامبل، غير واحد الحاجه خصكم تضبطوا. هذاكشي دائما غنبقى نقول لكم، هذوك الادوات ديالكم اللي هما لي ليميت لا ديريفي ديال لا فونكسيون ال ان، ركزوا اكثر على لي فونكسيون ال ان. بون شانس à la prochaine. Merci. Au revoir, merci à vous.